اريد شاي. صار عمو صار. ليش ضايج عمو؟ انت مريض؟ لا حبيبتي مو مريض، بس شوي تعبان. انت شو اسمك؟ فضة. فضة؟ الله، ايش قد حلو هذا الاسم. هذا الورد ايش قد حلو. عمو اشتري من عندي ورد، الله يخليك ويخلي جهالك. راح اخذ الورد كله منك، اشتريه، بس على شرط تروحين للبيت وما تشتغلين اليوم. والله راح اروح. اسمعيني، اطلب منك طلب، اي واحد يقول لك تعالي وياي صيري سباعيه ولا تروحي. صار عمو، ما اروح ويا اي احد غريب. الحمد لله بعت الورد كله. تعاي، وين رايحة؟ تعاي تعاي، اللفة مالتي نسيتها. والشاي اشربه بالبيت. الله يحفظك، الله يحفظك لاهلك. روح على 1001 وبس، كل ليلة قصة.